Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Donc, à la barakatillah, غنبداو les travaux dirigés de la microéconomie pour le deuxième semestre. Donc, le cours هذا إن شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد 2 ولا 3 séances ديال les rappels de cours. Puis, إن شاء الله on va نمشيو les exercices. نديروا les exercices نصيفط لكم ما تخدموا. تصيفطوا لي الكوريجي من بعد ندير دي فيديو فين نشرح لي كوريجي اللي اتفقتوا عليهم نتوما كاملين. ومن بعد إن شاء الله نحاولوا ندوزو دي تيست sous forme de QCM هنا نيت في الكلاس روم ونكوريجي ونعطيكم لا كوريكسيون. دونك اول حاجه غنقول لكم هي اننا اللي بغى يقرا لا ميكرو ايكونومي من غير لو كور اللي غنخدموا به، من غير لو كور ديال البروفيسور، عندكم هنا اون بيبليوغرافي انديكاتيف فيها واحد 3 ريفيرونس اللي بغى يمشي تيليشارجيهم. الا ما لقيتوهمش قولوها ليا في الكومونتير غنصيفط لكم لي لين ودخلوا تيليشارجيوهم. فيهم لي زيكزارسيس، فيهم رابيل دو كور، فيهم داكشي مشيماتيزي ومشروح مزيان اللي بغى يفهم الميكرو من الديبار. هذا لو سيت ويب راه ديجا عندكم. دونك كما كتعرفوا في البروميير سيمستر كنا قرينا لو كونسوماتور. دابا ان شاء الله في الدوزيام سيمستر غنقراو الجهه المقابله للكونسوماتور يعني لو برودكتور. داك لو كونسوماتور شنو كان كيدير؟ كان كيماكسيميزي لوتيليتي ديالو سور لا كونترانت بودجيتير. باش يماكسيميزي لوتيليتي كان كيخصو يدير لا كونسوماسيون. شنو غيكونسومي؟ بيان سور دي بيان. شكون غيوجد ليه هاد لي بيان؟ هو البرودكتور. دونك من الضروره اننا نقراو البرودكتور ومن بعد ان شاء الله ندوزو لانتراكسيون ما بين هاد الجوج، ما بين برودكتور و كونسوماتور اللي كيتلاقاو دون ان مارشي. هاد الشيما هذا فيه اون جينيرال شنو كيتقرا في الميكرو ديال بروميير اني د لا فاك، يعني في كاع لي كور في كاع عند كاع لي بروفيسور غتلقى كونسوماتور برودكتور والانتراكسيون بيناتهم في مارشي. ولافونتاج عاوتاني ديال هاد لو شيما هذا هو ان في كل في هاد لي كاز هادو دايرين لكم لي موكلي، يعني باش تعرف راسك واش قاري برودكتور خصك تكون عارف كاع هاد لي موكلي اللي هنا، باش تعرف راسك قاري المارشي خصك تكون عارف كاع هاد لي موكلي هادي. دونك حنا شنو غنديرو ان شاء الله؟ غنمشيو ندرسو لي كونسيبت بحال درنا في بروميير سيمستر. خدينا كل كونسيبت ودرسناه بشويه، تعلمنا ديفينيسيون ديالو، تعلمنا كيفاش نديرو ليه الكالكول ديالو، وتعلمنا لانتربريتاسيون ديالو. ونحاول نخدمو ان شاء الله بنفس الطريقه. دونك ان برودكتور، اون فيرم، اون انتربريز شنو كتحاول دير؟ دونك السؤال المطروح هنايا que fait une firme et comment le fait-elle؟ هذا هو لو بروسيسوس اللي غنحاولوا ندرسو ان شاء الله. دونك لا فيرم عندها اون فونكسيون كتسمى لا فونكسيون دو برودكسيون. هاد لا فونكسيون دو برودكسيون كتجمع لينا ما بين لي زينبوت و لي اوتبوت. الاوتبوت هو البرودوي فينال، هو المنتوج اللي غتصاوب لونتربريز. الانبوت هو داكشي اللي كتستعمل باش دير الانتاج اللي كيتسماو لي فاكتور دو برودكسيون. هنا في لا ميكرو ايكونومي اللي غنقراو غندرسو جوج ديال لي فاكتور دو برودكسيون، travail و الكابيتال، الرموز ديالهم ال و ك. داكور. les inputs و les outputs كيتسموا aussi en français les intrants و les extrants. دونك غندرسو نحاولوا ندرسو كيفاش هاد لونتربريز غتوظف لي زانترون ديالها اللي هما كابيتال و طرافاي باش توصل لواحد نسبة الانتاج معينه. هنا لي بريغوكي ديال الميكرو بيان سور خص داكشي ديال بروميير سيمستر اللي قريتو يكون باقي في الراس، وخص يكون عندكم ان باجاج ماتيماتيك، يعني تعرفوا تراسيو لي غرافيك وتعرفوا ديروا لا ريزوليوشن ماتيماتيك لي ديريفي سورتو. لوبجيكتيف دو برودكتور. عند البرودكتور غندرسو جوج ديال لي زوبجيكتيف. غندرسو في المره الاولى ان البرودكتور كيحاول يماكسيميزي لا برودكسيون. داكور. دونك غيحاول يماكسيميزي لا برودكسيون ديالو سو لا كونترانت دي كو. هاد الهضره اللي قلت دابا كنسميوها لو بروغرام دو برودكتور. من الافضل تكونوا هازين معكم ورقه وستيلو باش تنوطيو معايا، انا من بعد نبارطاجي معكم واحد البيتي ريزومي كتبو بيدي. دونك البروغرام ديال البرودكتور كيفاش يفكر البرودكتور، اولا لو بروغرام دوبتيميزاسيون دو برودكتور il maximise la production, il maximise aussi le profit ها هو هنايا، ويقدر يمينيميزي لي كو. داكور. شنو هما لي كونترانت اللي كيكونوا عند البرودكتور اولا العائق؟ ها هو باغي ماكسيميزي البروفي، ها هو باغي ماكسيميزي البرودكسيون، ولكن راه ما يمكنلوش يبقى غير غادي، عنده واحد العائق كيبلوكيه اللي كتسمى كونترانت. كاين لي كونترانت ديال لي بري دو مارشي وكاين لي كونترانت تكنولوجيك دو برودكسيون. غتركزوا معايا بوغ لانستون على كونترانت تكنولوجيك دو برودكسيون.
لا كونترانت اللي كتكون عند البروديكتور كتسمى لا كونترانت دو كو، يعني لي كو او لي شارج اللي غيتحمل البروديكتور باش يوصل يدير لوبجيكتيف ديالو اللي هو الماكسيميزاسيون دو لا برودكسيون. Donc, en petit résumé, l'objectif du producteur est de déterminer la relation entre la quantité d'input et la quantité d'output dans le cadre de chaque processus de production. La relation entre la quantité d'input, les facteurs de production, travail ou le capital, ou la quantité d'output est décrite par ce qu'on appelle la fonction de production. Tarif, ou la définition, la fonction de production est une relation quantitative entre les inputs et les outputs. Elle décrit quelle est la quantité d'input nécessaire et suffisante pour produire une quantité quelconque d'output. يعني مثلا جاتك واحد لا دوموند لونتربريز ديالك، انت لونتربريز جاتك واحد لا دوموند انك خصك دير لا برودكسيون ديال 2000 اونيتي 2000 طابل مثلا. دونك انت شنو غدير اون طونك برودكتور؟ خصك تمشي تكالكولي وتحسب لوبتيموم، يعني تعرف شحال خصك توظف ديال لي طرافايور. ملي كنقول طرافاي كنقول سالاري، ملي كنقول فاكتور كابيتال كنقول ماشين ولا اوزين مثلا. شحال خصك تخدم ديال لي ماشين وشحال خصك تخدم ديال لي طرافايور لي سالاري باش تقدر تنتج 2000 طبله. هادي هي الكيستيون سونطرال ديال هادشي كامل. نرجعو لهاد البوتي ريزومي اللي هنايا. دونك لي كونسيبت اللي غديرو في لي ريزومي ديالكم، بغيت كلشي صاوب لي ريزومي يكون بحال هكا. هذا راه ديال واحد ليتوديون خديتو غير كوم اكزومبل باش نوريكم. بغيت كلشي صاوب ريزومي بحال هكا. فهاد لو ريزومي هذا غتحاولوا ديرو، غتحاولوا تبداو شنو هي فونكسيون دو برودكسيون، من موراها شنو هي فاكتور دو برودكسيون. ثالث حاجه غندرسو هي لوريزون طومبوريل. الا عقلتو في بروميير سيمستر عند الكونسوماتور ما كناش كنتانتيريساو للوقت. الكونسوماتور كيحاول ماكسيميزي لوتيليتي، ما فوقاش الله اعلم، المهم ماكسيميزي لوتيليتي سو لا كونترانت ديال البودجي ديالو. باغ كونطخ البرودكتور تيفكر يحقق لوبجيكتيف ديالو لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالو، ولكن خصو يرد البال للوقت. هنا كتدخل لو كور تيرم و لو لون تيرم. نفهمو كيفاش. سوبوزون كو جاتك واحد لا دوموند للشركه ديالك، قالوا لك انت مثلا الطاقه اللي كتقدر على هذا الانتاج في نهار واحد هو 200 اورديناتور باغ اكزومبل، ياك؟ جاو واحد الناس قالوا لك بغينا سيدي 500 اورديناتور، خصك توجدها لينا. دونك انت بدوك لي فاكتور دو برودكسيون، بداك الطرافاي اللي عندك وداك الكابيتال اللي عندك، كتقدر تنتج 200 اورديناتور. دونك كدير تنتج 500 اورديناتور. باش تنتج 500 اورديناتور خصك تزيد في لي فاكتور دو برودكسيون، في الكابيتال ولا في الطرافاي ولا فيهم بجوج، ياك؟ دونك الا كان هاد لا دوموند اللي جاتك في لو كور تيرم، يعني طلبوها منك من هنا لغدا مثلا، من هنا لغدا تقدر تامبوشي بلوس دو طرافايور، هادي فيزابل رياليزابل دون لو كور تيرم. ولكن ما تقدرش دير لا كونستركسيون دون اوزين اولا تامبورتي دي ماشين، هادشي اللي رياليزابل في لو لون تيرم. Je reprends. في le long terme, tous les facteurs de production sont variables. يعني في المدى البعيد capital ou travail sont variables. Sur le court terme, seul un input varie, c'est-à-dire غير travail. من هنا لغدا نقدر نخدم، نقدر نزيد في les travailleurs. Tandis que l'autre est maintenu constant اللي هو الكابيتال. ريزومي ديال هادشي. في le court terme هيا هنايا L est variable K كنديرو ليه كبار et constant. في le long terme L و K بجوجهم variable، يعني بجوجهم كيتحركو. دونك دابا من بعد ما عرفنا انني باش نزيد اوغمونتي لا برودكسيون ديالي خصني نزيد في لي فاكتور دو برودكسيون. السؤال اللي كيبقى مطروح هو شحال غادي نزيد في لي فاكتور دو برودكسيون، يعني رقم قيمه، شحال خصني نزيد في لي فاكتور دو برودكسيون. Afin de répondre à ces questions اللي هضرنا عليهم قبل، il faut déterminer comment la production varie quand le nombre de travailleurs par exemple augmente.
دونك باش نزيد في الانتاج ديالي خصني نزيد لي فاكتور دو برودكسيون. كور تيرم غنزيد في الترافاي، لون تيرم نقدر نزيد في الترافاي وفي الكابيتال. دابا السؤال مطروح هو شحال غادي نزيد، قيمه شحال خصني نزيد. باردون. دونك باش ندرس، باش نعرف شحال غادي نزيد، هنا كيجي لو كونسيبت ديال برودكتيفيتي. يعني لو كور هذا راه عنده ان شومينمون لوجيك، راه ماشي غير جينا حتى ناكل كونسيبت بوحدو. من بعد ما شفنا لوريزون طومبوريل، دابا غنشوفو شحال خاصك تزيد. هنا كتجي لا نوسيون دو برودكتيفيتي. برودكتيفيتي نوعان، كاينه موين وكاينه مارجينال. موين هي هادي كنرمزو لها بحال هكا بي ام ال، هي لا كونتيتي، هي كو لا فونكسيون دو برودكسيون. بعدا نوطيو في الجنب ان لا فونكسيون دو برودكسيون كنديرو اف اونتر بارونتيز ال كا ال فيرغول كا ايغال ا كو. هذيك الجهه اليساريه ديال اف اونتر بارونتيز ال كا كتسمى لي زينبوت. الجهه اليمنيه كو كتسمى لاوتبوت. كو هو الانتاج و اف ال كا هو لي فاكتور دو برودكسيون. نوطيوها في الجنب وخليوها. نرجعو للبرودكتيفيتي. برودكتيفيتي موين كنشدو لا فونكسيون كو كنقسموها على الفاكتور. مثلا برودكتيفيتي موين دو ترافاي اللي هي هادي كنشدو لا كونتيتي برودويت وكنقسموها على الفاكتور. عاوتاني بالنسبه للكابيتال سي لا ميم شوز. وشنو المعنى ديال هادشي؟ غنرجع معكم لواحد الكور ديال بغونو، راه حطيتو ليكم في لي ريفيرونس. تقراو معايا من هنا، من الانسان انتربريت هاد لابارتي. ها هي هنا برودكتيفيتي موين دو ترافاي كنقسموه هنا كيرمزو هما اكس لا برودكسيون بحال مرة تلقاو اكس مرة كو على الفاكتور. Elle s'interprète comme le nombre d'unités fabriquées par unité de travail. Autrement dit, si on fabrique 100 unités avec 10 personnes, la productivité par tête, la productivité moyenne, qui est aussi par tête, est de 10. Tout se passe comme si un homme fabriquait 10 unités. يعني كنعرفوا بها كل فاكتور دو برودكسيون شحال ساهم لينا في الانتاج. هادي هي علاش كندرسوا البرودكتيفيتي موين. من مورا برودكتيفيتي موين كتجي برودكتيفيتي مارجينال. و بيان سور الا عقلتو على اوتيليتي مارجينال، شنو هي اوتيليتي مارجينال؟ هي مني الكونسوماتور تيزيد يكونسومي اون يونيتي سوبليمونتير من لو بيان بشحال كتزاد ليه لوتيليتي توتال. هادي هي لوتيليتي مارجينال. هنا نفس الشيء غير هو عند البرودكتور. دونك البرودكتيفيتي مارجينال هي مني البرودكتور كيفكر يزيد يونيتي وحده من لي فاكتور دو برودكسيون كو سوا الترافاي و الكابيتال. البرودكتيفيتي مارجينال كتحسب لينا بشحال تزادت لينا لا برودكسيون. Donc, petite définition, productivité marginale apparaît donc comme la production supplémentaire résultant de la dernière unité de facteurs utilisés. الوحدة الإضافية ولا الوحدة الأخيرة. Donc, باش نفهمو أكتر، pour la productivité marginale عندنا جوج ديال لي كا. عندنا نرجعو عاوتاني للديسكري والكونتينيو. الديسكري ملي كيعطيك طابلو ولا دي فالور مفرقين، كونتينيو ملي كيعطيك فونكسيون. هنا هاد لا فورمول ديال الكونتينيو يعني جو ديريف لا فونكسيون دو برودكسيون كو par rapport à elle. باش نفهمو اكثر شنو هي productivité marginale خدينا واحد البيتيت اكزامبل. قراو معايا من هنا من supposons qu'une entreprise produise 100 unités de biens avec 20 salariés. Elle recrute un salarié supplémentaire زاد خدام de sorte que la production passe à 150. ملي كان عندها 20 سالاري كانت كتنتج 100 يونيتي، ملي زادت خدمات واحد زادت في الفاكتور ال في الترافاي ولات كتنتج 150. دونك باش نحسبوا لا برودكتيفيتي مارجينال هذا سي ان كا ديسكري حيت عطينا دي فالور الجداد والقدام. دونك كنديرو الجديد ناقص القديم على الجديد ناقص القديم عطانا 50. كومون بوتون انتربريتي هاد 50؟ سي سامبل. On peut interpréter ce résultat comme la production supplémentaire permise par le recrutement du salarié supplémentaire. C'est-à-dire أن ملي l'entreprise فكرات embaucher واحد travailleur جديد، هاد الترافايور هذا قدر يزيد لها لا برودكسيون ديالها بواحد النسبة اللي هي 50. دونك عندها لافونتاج انها تامبوشي هاد الترافايور هذا. دونك في لو كا ديسكري غديرو دلتا كو برودكتيفيتي مارجينال دو ترافاي كنرمزو لها بوتيت ام موين غران ام. في الديسكري برودكتيفيتي مارجينال دو ترافاي غديرو هي دلتا كو على دلتا ال، ودلتا هو الفارياسيون جديد ناقص القديم.
في كا كونتينيو من يعطيوكم فونكسيون ملي تشوف التمرين فيه كو ايتيغال مثلا جوج ال كا، هادي سيت اون فونكسيون. هنا خصك دير ديريفي في لي برودكتيفيتي مارجينال، يعني ديريفي دو كو بارابور ا ال، وهادشي غنشوفوه في التمارين بيان سور. هنا برودكتيفيتي مارجينال ديال الكابيتال سي لا ميم شوز، ديريفي ديال كو بارابور ا كا. حتى تخدموا هاد ليكزارسيس هذا وصيفطوا ليا كوريكسيون ديالو. من مورا لو كونسيبت ديال البرودكتيفيتي كيجي لو طون مارجينال دو سوبستيتيوشن تكنيك. الا عقلتو عند الكونسوماتور كنا قرينا تي ام اس، كان بارامتر امبورطون. تي ام اس كان بارامتر امبورطون عند الكونسوماتور، خدمنا به بزاف ديال الحوايج. وشنو كان تي ام اس عند الكونسوماتور؟ بشحال قادر كان يسمح الكونسوماتور من ايكغيك باش يزيد يكونسومي اون يونيتي سوبليمونتير دو اكس tout en gardant le même niveau de satisfaction. عند البرودكتور بشحال قادر البرودكتور يسمح يسيدي من كا باش يزيد يستعمل pour utiliser une unité supplémentaire de L tout en gardant le même niveau de production. D'accord? و bien sûr عنده جوج ديال لي فورمول في الديسكري في الطابلو، moins delta K على delta L. في الكونتينيو c'est le rapport des productivités marginales. et هو هذا. المهم pour le TMST هنا عطاتكم دابا ديفينيسيون ديالو، عطاتكم لي فورمول دو كالكول ديالو و لانتربريتاسيون. سوبوزون كو حسبنا TMST ولقينا ايكال 3، شنو نقولوا على ديك 3؟ نقولوا بان لو برودكتور est prêt à abandonner 3 unités du facteur capital pour utiliser une unité supplémentaire du facteur travail tout en gardant le même niveau de production. خليتها نمشيو لي زوكونط ونزيد نشرح لكم هاد TMST مزيان. On continue. ندوزو لواحد لو كونسيبت اللي تري امبورطون اللي كيتسمى لا كورب دي زوكونط اولا لي زو برودوي. ليكيفالون ديالو عند الكونسوماتور هو لا كورب دانديفيرونس. عقلتو بيان سور على لا كورب دانديفيرونس، كانت اون كورب ديكروسونت كتجمع ما بين ما بين لي زونيتي دو كونسوماسيون، كتجمع ما بين اكس و ايكغيك، وكانت كتعطينا لي ديفيرونت كومبينيزون اللي يقدر يكونسومي الكونسوماتور بين اكس و ايكغيك ويحقق نفس النسبة ديال لا ساتيسفاكسيون او لا بلوتيليتي. عند البرودكتور هاد لا كورب غتجمع لينا ما بين لي فاكتور دو برودكسيون اللي هما الترافاي والكابيتال، وغتعطينا لي ديفيرونت كومبينيزون اوبتيمال دو فاكتور دو برودكسيون permettant d'obtenir un même niveau d'output. يعني ملي غنقراو ديك لا كورب ناخدو 3 بوين مثلا، غنشوفو لي ديفيرونت كومبينيزون اللي يقدر يختار البرودكتور، اللي يقدر يكومبيني بيناتهم يبدل بيناتهم. ملي غيتحرك من نقطه لنقطه غيكون دار غير اون سوبستيتيوشن ما بين لي فاكتور دو برودكسيون، مثلا زاد في الكابيتال نقص في الترافاي، زاد في الترافاي نقص في الكابيتال، ولكن غيبقى ديما يحقق نفس لا برودكسيون. دونك هنا عندكم ديفينيسيون ديالها. غومارك هاد لا كورب elle joue le même rôle que la courbe d'indifférence عند الكونسوماتور. شوفوها كيفاش كترسم. هادي هي لي زوكونط، ولا لاحظتوا هاك ديكروسونط و كونفكس. هنا كنديرو فاكتور كابيتال، هنا كنديرو فاكتور ترافاي. كيفاش غنقراو هاد لا كورب؟ سي سامبل، ناخدو 3 بوين اف دي ا. فهاد لو بوين اف شنو هي القرايه ديالو؟ هي ان البرودكتور كيستعمل اونيتي وحده من الترافاي و 5 اونيتي من الكابيتال وكيحقق واحد النسبه د الانتاج ايكال 75. داكور؟ الا انتقلنا لو بوين تي، شنو دار البرودكتور؟ ولا كيستعمل 2 اونيتي من الفاكتور ترافاي و 3 د لي زونيتي من الفاكتور كابيتال وباقي كيحقق 75. شنو دار في البوين ا؟ ولا كيستعمل 3 من الفاكتور ترافاي، 2 من الفاكتور كابيتال وباقي كيحقق 75. تفهمنا على لا كورب دي زوكونط؟ دونك كتعطينا لي ديفيرونت كومبينيزون اوبتيمال des facteurs de production qui procurent au producteur le même niveau de production ou le même niveau d'output. ولا لاحظتوا كل ما هبطنا من هنايا كان كل ما زاد في ال كل ما نقص في كا، كي سوبستيتوي ترافاي بالكابيتال. وهنا راه هاد لا كورب هادي عندها علاقه بلو طون مارجينال دو سوبستيتيوشن تكنيك اللي يقدر يشرح لينا تي ام اس في لا كورب هاد لي زوكونط هادي يكتبها ويصيفط عليها.
هاد لا كورب هادي بيان سور عندها واحد لي بروبريتي كيما عند لا كورب دانديفيرونس. عندها 4 لي بروبريتي. الاولى لا كورب ديزوكونت elle est décroissante. La courbe d'isocante elle est convexe, la forme ديالها convexe. Deux courbes d'isocontes ne se coupent jamais. ما عمرك تلقى كورب متقاطعة مع كورب أخرى في les isocontes. Plus on s'éloigne de l'origine, كل ما بعدنا من الزيرو، هذا هو زيرو، كل ما طلعنا لهاد الجهة، كل ما بعدنا من الزيرو plus on s'éloigne de l'origine, plus le niveau de production augmente. هاهما لي بروبريتي تلقاهم هنا. من مورا لا كورب ديزوكونت نرجع بعدا لا كورب ديزوكونت. هنا عندنا ان سول نيفو دو برودكسيون كيو 1 ايكال 75. الا زدنا دوطخ نيفو دو برودكسيون غتولي كتسمى كارت ديزوكونت. و بيان سور لا كورب الفوقانيه كاع غتكون حسن من هادي حسن من هادي. سي با واش حطها في الكور الاخر. لا ان توكا دابا نتراسي لكم اون كارت دانديفيرونس نوريكم الفرق بيناتهم. Voilà, هي. Pour ce qui est de la carte de la carte d'isoconte, هي راه جبت لكم هنا ليكزامبل ديالها، هي هادي. فوالا دونك الا لاحظتو لا بروميير كورب ديزوكونت هي هادي كتعطينا واحد النيفو دو برودكسيون 55. دوزيام كورب هي هادي كتعطينا واحد النيفو دو برودكسيون 75. troisième كورب هي هادي كتعطينا واحد النيفو دو برودكسيون ايكال 100. و sur la base de la propriété 4 اللي كتقول كل ما بعدنا من لوريجين كل ما طلع لو نيفو دو برودكسيون، لو برودكتور بيان سور غيختار هاد لا كورب حيت هي اللي كتعطيه ماكسيموم دو برودكسيون كتعطيه 100. دونك ما بين فوسط اون سول كورب لي بوين البرودكتور يقدر يتنقل ما بين لي بوين في لا ميم كورب، ولكن اونتر لي كورب غيختار لو بوين اللي في لا كورب الفوقانيه كاع اللي بعيد على لوريجين. داكوغ هادشي هذا هو لي زوكونت. نمشيو ندرسو عاوتاني واحد لا كورب اللي كتسمى لا دروات ديزوكو. داكور دونك اول حاجه غنشوفو كيما درسنا الدروات بيدجيتير سي لا ميم شوز. اول حاجه كنشوفو هي ليكواسيون دو ليزوكو اولا ليكواسيون ولا لا كونترانت ديال البرودكتور. لا كونترانت ديال البرودكتور كتكتب بحال هكا CT est égal L fois le prix de L plus K fois le prix de K. Parfois في الكتوبة أولا في دوط ريكور غتلقاو بحال هكا. المهم لا كونترانت تكنولوجيك ولا لا كونترانت دو كو كتكتب بحال هكا بي دو ال في ال بلس بي دو كا في كا. بارفوا غتلقاو بوتي دبليو في ال بلس بوتي ار في كا. بوتي دبليو هو الويج هو الصالير هو البري ديال الترافاي، بري ديال الترافاي ملتيبلي في الترافاي بلس بوتي ار هو الطو دانتيري، الطو دانتيري هو البري ديال الكابيتال يعني بلس بوتي ار في كا. دونك غتلقاو سي تي ايكال بوتي دبليو في ال بلس بوتي ار في كا. هنا في لو كور ديالنا نخدمو عادي غنخدمو ال في بي دو ال بري ديال ال و كا في البري ديال كا. وبيان سور في التمرين غيكون عندنا الكو توتال معطي هذا، غيكون عندنا البري ديال الطرافاي معطي، وغيكون عندنا البري ديال الكابيتال معطي. لي زانكوني بيان سور هما ال و كا. داكور متفقين. دونك باش نطراسي ديك لا دروات عندنا عاوتاني جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى من هاد لا كونترانت هادي تكنولوجيك نخرج كا ونحصل على هادشي هذا. داكور وما حد عندي الكو توتال ولي بري معطيين دونك نقدر نخدم بالتاطونمون ونطراسي نعطي دي فالور كيلكونك ونجبد ال نعطي دي فالور كيلكونك ونجبد كا ونطراسي. الطريقه الثانيه ولا الطريقه السهله هي شنو كندير هنا كا بحال هكا، كندير هنا لتحت ال، كندير هنا البودجي ولا الكل اللي عطاوني كو دو برودكسيون على البري ديال كا، كندير عاوتاني هنا سي تي على البري ديال ال وكنطراسي نيشان. دونك في الاخر كنحصل على شي حاجه دايره بحال هكا. وهذه هي لا دروات ديزوكو اللي كتلعب نفس الدور ديال لا دروات بيدجيتير عند الكونسوماتور. هاد لا زون هنايا
كتسمى لا زون دي شوا بوسيبل ولا لا زون ادميسيبل. وهنايا هو الماكسيموم اللي يقدر، يعني داك لو كو اللي يقدر يتحمل البرودكتور هو هذا الماكسيموم ديالو، ما يقدرش يديباسي هنايا اي بوين هنا لداخل بوسيبل، ولكن فوق منه ما يمكنش امبوسيبل. قبل ما ندوزو ليكيليبر دو برودكتور اللي هو اهم حاجه عندنا في هذا الكور كامل، ندرسو سكون ابل لي روندمون ديشيل. فهاد لي روندمون ديشيل شنو غنشوفو؟ غنحاولو ندرسو العلاقه ما بين les facteurs de production ou la quantité de production. شنو قال لك هنايا؟ قال qu'on va s'intéresser à la façon avec laquelle évolue la production lorsque les facteurs s'accroissent ou la changent simultanément et dans la même proportion. يعني مثلا زدنا في الطرافاي والكابيتال بواحد، شنو هو التأثير ديال ديك الزيادة على لا برودكسيون؟ زدنا في الطرافاي والكابيتال بجوج، شنو هو التأثير ديال ديك جوج على لي فاكتور دو برودكسيون، على لا برودكسيون باردون. وعندنا ثلاثه الانواع ديال لي روندمون ديشيل: لي روندمون ديشيل كونستون، كرواسون، ديكرواسون. باش نشرح لكم بطريقه سهله، لي روندمون ديشيل كونستون هو النسبه اللي زدتي بها لي فاكتور دو برودكسيون تزاد لك لا برودكسيون بنفس النسبه، هنا كيتسموا لي روندمون ديشيل كونستون. مثلا زدتي في الطرافاي والكابيتال بواحد، ومنين مشيتي تحسب لا برودكسيون لقيتيها طلعت بواحد، كيتسموا لي روندمون ديشيل كونستون. زدتي في لي فاكتور دو برودكسيون بواحد، طلعت لك لا برودكسيون بجوج، كيتسموا لي روندمون ديشيل كرواسون. هي lorsque le volume de la production s'accroît dans une proportion supérieure aux quantités de facteurs. زدتي في لي فاكتور دو برودكسيون بواحد، تزادت لك لا برودكسيون بنص، هنا les rendements d'échelle sont décroissants, c'est-à-dire lorsque le volume de production augmente dans une proportion inférieure aux quantités de facteurs employés. D'accord? هنا السؤال اللي كيعطيوك في الامتحان كيقول لك déduire la nature des rendements d'échelle. باش تجبد لا ناتور ديال لي روندمون ديشيل كاين بزاف ديال الطرق، ماتيماتيكمون ولا الجبريكمون. ها كيفاش كنديرو؟ كندخلو واحد البارامتر، كندرسو سكون ابيل لوموجينيتي دو لا فونكسيون دو برودكسيون. تكونوا فين شفتوا هادشي ديال لوموجينيتي في السيمستر اللي فات في المات. ها هي هنايا واضحه اكثر، مبينه لكم في هذا الريزومي. نتوما تبعوا معايا من هنا. homogenéité de la fonction de production، كندخلو واحد البارامتر لوندا ولا ام ولا تي ولا اللي كان، كندخلوه على لي فاكتور دو برودكسيون. لاحظتوا هنا اف ام ال فيرغول اف ام كا، خصنا نحصلو في الاخر على داك ام عنده واحد لا بويسونس ملتيبليي في لا فونكسيون دو برودكسيون دو ديبار. مثلا الا عطاوني واحد لا فونكسيون دو برودكسيون فيها جوج ال كاري كا، خصني ندخل هاد البارامتر ونحصل في الاخر على ام او شي حاجه فوا جوج ام ال كاري كا. داكور؟ وكيفاش كندير نحدد لي روندمون ديشيل من هنايا؟ اولا هاد ام سي ان بارامتر كيلكونغ، كيما دخل ام دخل لوندا دخل اللي بغيتي، تي كيتسمى لو دوغري دوموجينيتي. داكور؟ سيبوزون كو حسبت التمرين هذا ولقيت ام جوج في لا فونكسيون اللي عطاوني في الاول دو ديبار. دونك ديك جوج شنو هي؟ شنو الانتربريتاسيون ديالها؟ نقول بان لا فونكسيون دو برودكسيون فعلا الي هوموجين دو دوغري دو، داك دو هو الاس لا بويسونس اللي عندي هنايا. هنا مازال ما جاوبت على لا ناتور دي روندمون ديشيل. داك تي هاد البويسونس اللي هنا اللي هي جوج، مثلا حنا في الكاد ليكزومبل اللي خدينا غنقارنها مع واحد، واش ايغالا 1 سوبيريور ا 1 انفيريور ا 1. حنا في الكاد ديال جوج كبر من واحد، دونك لي روندمون ديشيل سون كرواسون. سي كلير؟